السلام عليكم الاخوان، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. تحياتي لكم ومرحبا وشكرا للناس اللي كتثق فينا. شوفوا اللهم بارك المليح والاتقان. شوفوا الدقان تبارك الله، المعلمات تبارك الله كيخدموا الحمد لله بفضل الله سبحانه وتعالى وبفضل المعقول ديالنا وسميتو ديالنا. حاليا عندنا معلمات، عندنا تواصل مع المعلمات في زاوية سايس كيخدموا هادشي متقون تبارك الله. شوية ديال كيسهروا على هادشي وكيعطيوه وقته على حقه وطريقه، لان هادشي فيه السلعة ديال السوق بزاف. الا ما كان المليح راه تحاشم مع ال client. الحمد لله حنا راه السمعة ديالنا كنحاولوا ما امكن نحافظوا على السمعة ديالنا في السوق، ما نتبعوش غير الطمع كما كيديروا بعض الاخوان. هذه قريصه رقيقه تبارك الله، مخدومة مزيان وفينيه مشرطه بهذا اللوين هذا الفيروزي هذا تبارك الله، لوين راقي اللهم بارك. اللي بغى يتواصل معايا في 0672 91 90 43. هذه راه خدمة المنسج، راه المدة باش تخدم هذه الخرقة اكثر من 20 يوم، جوج معلمات كينجيو فيها اكثر من 20 يوم. هادشي راه غير البركة وغير هواية ديال المعلمات وصافي. تحياتي لكم ومرحبا. المحل متواجد في مدينة الرباط، حي النهضة جوج. تحياتي لكم والى اللقاء.